السلام عليكم متتبعين العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا مزيانين. واخا راه فاش بدات الوالدة راني قلت لكم السلام عليكم، ولكن عاودتها لكم ماشي مشكل. هنايا الوالدة راه كدير لكم الحليب الثاني، راه كان درت لكم هذا الحليب في الفيديو السابق. هانتوما درت لكم هاد الطريقة هذه، ودابا راه كدير لكم هاد الطريقة هنايا. ها هي، هذا راه دايرة كله سقلي هانتوما، وهنا كتبدا كدير النواوش. هانتوما شوف هنايا هي باديه هذاك. غادي نوري الفيديو الجاي ان شاء الله، غادي ندير لكم هاد النويشات ان شاء الله يا ربي الفيديو الجاي، انتظروه. تحية لكم كاملين، تحية داخل الوطن وخارج الوطن. وشكرا لكم. بغيت نجمع معكم شي شوية وصافي. هذا هو الزيوف اللي كدير، هادو راه درتهم الوالدة كما قلت لكم في الفيديو الاخر، درتهم في رمضان. انا فاش مشيت معاها للداخل، مشيت لعندها، جبتها معايا، جات الوالدة، جيت قلت لها تمشي معايا تجلسي شي شوية، وجات جلست شي شوية. الايامات كانت مرضت، دابا بغينا نمشيو عاوتاني نوصلها ان شاء الله للبلاد. شوف ما شاء الله شحال زوينة، ما شاء الله تبارك الله والصلاة على النبي، ما شاء الله، الله يحفظ لذيذات. شوفوا الحبيك كي متقون، شوفوا الحبيك ما شاء الله، وشوفوا نواوش، يعني شي حد يكون عنده الخاطر عاد تقطعهم بالمقص، وشي حد عنده الخاطر كنظن ما عندوش. تبارك الله الوالدة ديالي، تحية ليها كبيرة، ياك المهم الزوينة ديالي وغزاله. كاين وحده ثانية، ها وحده اخرى. شوف هذوك، شوفوا اراك من بعيد، ها انتم شوف شوف هذا. هي راه باقا ما كملتها. الصوفات ديالها كتخليهم فيهم. انت هذه باقا ما كملتها، هاد العنقيله السقلي بحال هذيك راه. بحال هادي؟ لا، بحال كبيرة. غدير لهم المهم هادو غتدخل فيهم شي سقليات. بحال هادي. ايوا قلت لك بحال هادي. ندير السقلي صفر، ها انت. كتجلس الوالدة وتختار. هذه عاد قيسها، هذه شي ماشي 4 ايام فيها ولا 5 ايام. صاوبتي فيها 4 ايام، خدمتي فيها 4 ايام اللي درت فيها. باقا ها انت دايرتي يلاه. عاد غنكرف. تكفف. ها انت، ها علاش كتخليو الخيط؟ ها انت شوف. ما خاصكمش تخرجوا الخيط تم الطرف. ها بحال اللي درت ديك المرة انا. كانت شلو الخيط ديروا باليبره هكا، فين اليبره؟ هاك. ها انت شوف، ملي تسلو الخيط من هنا الثاني، ما تسلوش من هنا. ها انت الثاني بحال هذا، عاد ديروا الخيط هكا، عاد تسلوه من هنا باش ملي يضربطوا هذا وتطلعوه غيطلع لكم عن هنا، باش شوف باش ملي يجيو تحبكوه. ها كيفاش كتفهمكم الطريقة الاولى. ها انت هذه، ها الاول باش تبداو الحبيك. ها الخيط، الخيط دائما يكون هكا، ها باش ما تدخلوش الحبيك. ها انت باش ملي يدقيو هكا ما يدخلش حتى الخيط الاخر، الخيط يبقى لكم النواره هكا، باش ملي يدقيو هذا خليوه. المهم انا نفهمكم، نتمنى تفهموا حيت الهضرة ديال الوالدة شي شوية الشماليين راكم عارفين، نتمنى تفهموها. انا درت غلط، انا عطاتني في قصر كبير كنت معاها وعطاتني واحد الزيف نصاوبو، عرفتي شمن خرجت الخيط؟ خرجته من هنا، خرجته من هاد البلاصة، وبقات كتضحك عليا، قالت لي انا حسابي كتفهمي ساعة ما كتفهمي والو، قالت لي ما تجي تحبكي راه خصك تلقاي مشكلة، خصك تبقاي تخرجي هادو. قلت لها انا اصلا ما بغيتوش فيه الحبيب. ها انتم، نتمنى يكون واضح لكم. ها شفتوا، ما تخرجوش من هنا، ها ما تخرجوش من هنا، تخرجوه من هنا، تخرجوا شي شوية واحد شوية، عاد تسلوا خيط واحد والثاني عاد طلعوا فيه. دابا ندير لكم عاوتاني فيديو راه سبق لا درت لكم، هو اول فيديو ودابا نعاودوا ايه، ولكن قالوا لي وضحي لينا. ها انت، ها دابا نوضح لكم ان شاء الله. دابا الثوب هو هذا، كتقدروا واحد المسافة هكا وكتسلوا الخيط، ملي كتجيو ديروا هذا كديروا هكا من هاد الجهة او من هاد الجهة، خصك عقل تسلم من هنا وتسلم من هنا باش تبقى عاقلة، باش تبقاو عاقلين. ملي عطلعوا الخيط هذا يبقى لك من هنا، ربنا راه الا ما طلعتيش من هذيك يتسلس لك الخيط واللي يعاود خيط اخر. ان شاء الله. دابا هذيك خلي فيديو اخر ان شاء الله نديرو. المهم انا وريتكم معايا اللوينات اللي درت هاد رمضان اللي كانت معايا. اصلا كنت انا كنوض درتها كيف رمضان درتها. اي انا قلت لك زعما من رمضان لهنا، هذه درتها قبل ما تمرض شي شويه، قبل ما تمرض شي شوية كانت دارتها. المهم هي دارت بزاف ديال الزيوفه، انا تنوريكم. درت هذا في الزرق، انا نفتح لكم قبيلة وريتكم في الفيديو الاخر ما وريتكمش. ها انتم شوفوا هذا خفيف، هادو درتهم اختي، درتهم اختي بشرى. شوفوا انا فتحت لكم. القموسه شوف قداش. شوف ما شاء الله شحال زوين. هذا. هذا راه فيه ثلاثة. ها هو باين ليهم. وهذا فيه جوج. بغيتو تلقيو ثلاثة، بغيتو تلقيو جوج خفيفة، بغيتو تلقاو واحد. كيف كيف. دابا بغيت نفهمكم هذا بهاد الطريقة هكايا، هذا يعني خفيف. شغلكم. هذا شوية خفيف ولكن هذا خف منه. ها انتم هذا راه درت فيه هاد الجوج، هاد الجوج، يعني اللي بغى يدير شويه، انا كنفهم. وسقلي في الوسط. السقلي في الوسط، قدر ما ديرش السقلي ماشي مشكل، ولكن السقلي هو اللي كيزينو بحال هادي اللي دايرة في راسها. ها انتم شوفوا ما شاء الله، الله يخلي لي الوالدة ديالي، الله يحفظها ليا ويجيها. عرفتي شحال عجبتني هذه وهي الغوزيه. فين هذه هذه الغوزيه هانتوما. هذه باقا ما حبكتها. هذه دابا نوريكم عاوتاني فاش دير الواوش. وباقا ما حبكتها. شفتوا هذه؟ هادو كلهم خفيفين. هذا كلهم انا درتهم. راه هي ما تعرف دير والو حتى وحده فيهم. لا انا والله ما درت شي حاجه، انا درت وحده درتها غلطه. حيت نتوما كنقولوا لا، حيت وحده قتله. ماشي انت اللي درتيها الزيوبه. ماشي امك اللي دارتها. وهذاك الشيء انا راه مني كان ما انا راه كنت كندير الخياطة من كنت كدير اكثر من هكا، كدير تبارك الله وحده كنت كديرها في النهار. دابا راه شوية، هذه راه كانت كديرها في النهار ما شاء الله، ديرها في النهار. دابا هذه شوية حيت كانت كديرها تبارك الله كلها في النهار ما شاء الله. لا ماشي حتى هذه، ماشي حتى هاد الحبيك. هي مي كتبدا في الصباح، كانت مي كتبداها تبارك الله كتكملها. مي شحال هذه كنهضر لكم انا، كنهضر لكم على دارو. مين درت لك انت مكتي تزاديتي واحد الزيف درتو لي ما شاء الله وزاد. راني دابا نوري لكم فاش تزاديتي انت فن بسقلي. قالوا لي شحال الناس قالوا لي بيعي لي هنا، ولكن راكم عارفين. دابا هادو هذا كاين هذا. بغاتو بنتي. ماشي ما مصوراش هي هادو بغاتي هذا راه بغاتو حفيدتي في اسبانيا. شكون سكينة ولا؟ سكينة. سكينة، تحية سكينة. قد واخا ديروها على كتافها باش تشوفوها كلشي الناس. هذاك بغات هي ديروها على كتافها. اي واحد يبغيها راه بغاتو، مني شفتو هكا بغاتو. انا خلي هذا قيسون حفيدتي. هي بغات ديرها نوريك. وخيطوني هذا، قلت لها شوف بنتي انا ما معدتش شي واحد، انا ما كنبيع شي، وخطيوني حتى 100 درهم. هذا انا حفيدتي وحفيدي هما الاولين. هذا راه دير له هكا. ما كنبيعش. دير له بهذه الطريقة هكا، كدير له هي دابا هكذا مع الرومي هكا كيديروا لهم هما كيخرجوا بهم في البرد طبعا. هكذا كدير لهم. كتدخلوا مع اي لبسه تما. اييه. دابا هذا باقي هذا مكمل. خصك تقطع له عاد. غندير نحددو وغنصغر له هادو بالمقص. انا وريتكم ان شاء الله. هذا هانتم صب الكحل، صب الاصفر، صب الكحل، صب الاحمر، باش يجيكم هكا. وهادو دكتو الا بغيتو دقيو هكا، بغيتو دقيو عادي. هذا صعيب بزاف. هذا صعيب شوية. هاد الثوب اللي كيسولني عليه راه سميتو ثوب حياتي، وكل مدينة كتختلف بشحال كيتباع. ها هو كيكون simple هكا. لا انتوما بغي واش بزاف عشوائي. ديتي واحد راه كيحسبوا 300 ريال هكا. ماشي. انا هنا كيحسبونا 300 ريال، 15 درهم هنايا. نحن عندنا في الداخل ما يحسبولكش. ولا بديتي 20 25 ديتي. يعني من هادو ماشي من المترو. هيدا المترو كيجي عوج، هي ماشي المترو. عاد قول له اعطيني الخرقة مربعه. وهو كيفصل لك الخرقة مربعه وكيبقى يقطع لك. وانت ملي كتجي من الدار كنصاغبهم انا. يعني الزيت كنصاغبهم هي عادية. شتيها؟ واخا نبقى حسن ما عرفتش شحال ما عرفتش. لا تعرفي تصاوبها ساهله. لا ماشي ساهله. دابا نفهمكم. انت بزاف الفرق ما بين الحسبيه. هات هادي دابا شوف كي كانت، شوف ما شاء الله. راه ما يقدر حتى شي واحد يديرها. مازال انا عيني شوية. وراه اللي دارها نعطيه 100 درهم باش يديرها هكا متقونه. انا كنعطيه 100 درهم. المهم هي صراحة صعيبة، لان شنو اللي صعيب فيها؟ السقلي بعدا. اولا السقلي كدير هي ماشي خيط واحد. والخيط السقلي راه داير هنا. دايرة اربعة البوبينات، ثلاثة البوبينات كريطات ولا يعني. اربعة. كريطات. راه يلا تحية لكم، سلامه ان شاء الله. الله يرحم الوالدين. الى فيديو اخر. ها هما. شكرا. ها هما. شكرا. انا خرجت من هنا مني عنساليها عنقنوش هادو ها هم، ها انت. اللي قالت لها ماشي انت درتي هادشي، واش ما فهمهاش زعما. ها انت. وانت كتشوف راه اصلا هي اللي كتوريني وما فهمت والو انا اصلا يلا تعلمت دابا. شتي اصلا انقي الخيط هنا، غنقص بعد يدي هكا، غنبقى راه نوش. وريتيهم في الفيديو الاخر. غنبقى نقي الخيط هكا، وكنقي الخيط اخر في الابره باش كتجي الشوشه قويه. هذا ما يحتاج. يلا المهم الوالده، حيت الفيديو جا طويل، فات 10 دقائق. السلام عليكم ان شاء الله. شكرا. وراه مازال الفيديو ديال الحبيك، ومازال الفيديو طريقه بالضبط غنوريها لكم ان شاء الله انا. ان شاء الله. الله يسهل عليكم وشكرا لكم بزاف. دائما كنقول لكم وسبحنا. دعيوا لي مع الوالدة بالشفاء ان شاء الله. والله يرحم. راه سبق لي قلت لكم في الفيديو ديال هذه 3 سنين كانت فعلا مريضه. خيركم. وحتى دابا راه. 3 سنين بعدنا عليكم بزاف.